السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ازيكم يا باشمهندسين؟ عاملين ايه؟ الاخبار؟ يا رب تكونوا بخير. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. هنقول في المعلومة في الفيديو ده، المعلومة دي بتقول ان 100 متر مكعب بتاخد فيهم 6 مكعبات خرسانة. 100 متر مكعب بتاخد منهم 6 مكعبات خرسانة اللي هي عينات، يعني بتاخد 6 عينات. ده تبع اشتراطات الكود، لكن حسب اشتراطات يعني عمليا بيتم ايه؟ هل بناخد 6 مكعبات زي ما الكود بيقول؟ لا، عمليا 100 متر مكعب بتاخد فيهم 10 مكعبات، 10 عينات. يبقى الكود بيقول ان انت كل 100 متر مكعب، 100 متر مكعب دولت بتاخد فيهم 6 عينات، لكن عمليا بيتم اخذ 10 عينات. بكده نكون خلصنا الفيديو. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس وتعمل لايك للفيديو وتشيره عشان يوصل لكل الناس.